الواجهه ديال التطبيق كتختلف ما بين هاتف الى هاتف. مثلا في الايفون كتكون بشكل، وفي الاندرويد في الهواتف ديال اندرويد كتكون بشكل اخر، والواجهه ديال البيسي عاوتاني راه شكل ثاني. المهم غادي نحاول نشرح الحوايج اللي كيكونوا في الفيرسون ديال الاندرويد بحال الفيرسون ديال الايفون. البروفيل ديالنا فين نقدروا نديروا التصويره، نعاودوا نموديفيو الادريس ايميل، نموديفيو السميه، الايج هذا سميتو دات نيسونس ديالنا اكسيتيرا، ونقدروا نموديفيو حتى شيبينغ ادريس من هنا. عندنا هاد لاباغ الفوق كتكون فيها هاد لاباغ بحال قلتي ديال شورت هاد لاباغ الفوق كتكون بحال قلتي اختصارات، عوض ما تبقى تدخل هنا تقلب وداك الشيء كتجي هنا كتلقى لي كوبون فيود، هادو اخر لي زارتيكل اللي غادي اللي كتشوف اللي كتدخل كتنافيغي في لابليكاسيون كتشوفهم كتلقاهم مجموعين هنا. الفولوينغ هادو لي ستور اللي كتكون دير لهم فولو، والويش ليست هي ديك لي زارتيكل اللي كدير لهم الويش ليست. غادي نشرح لكم الطريقه كيفاش. هنا عندنا هاد لا بارتي ديال لي زوردر كيكونوا فيها الا درتي فيو ال كتطلع هنا كاع لي زوردر اللي عندك. هنا تو بي شيبد نبداو بالان بيد، هادو لي زارتيكل اللي غادي اللي ما كتكونش مثلا عندك الفلوس في الكونط، كتكون حاير مثلا واش تاخذهم ولا ما تاخذهمش، الكوبون قرب يسالي، هذا البرومو قربت تسالي كذا. لي زارتيكل اللي كيكونوا فهمتي باقيين يعني باقي ما كملوش في الخلاص كيتماركاو هنا كيبقاو حاصلين في هاد الان بيد. تو بي شيبد هنا كتكون لي زارتيكل اللي كتخلصهم وكيكونوا في هذيك الوقيته ديال السيلر كيف فهمتي كيوجد لك السلعه كيباكي السلعه هذا باش يشيبيها، كيبقاو هنا حتى كيتشيباو عاد كيتحيدوا من هذه البلاصه. شيبد هما لي زارتيكل اللي صافي كتكون في كيصيفطهم السيلر كيكونوا قابطين الطريق اللي عندك. تو بي ريفيود هنايا اللي كتكونفيرمي بان راه توصلتي بهم كيطلعوا لك هنا باش دير لهم الريفيو، باش دير الفيدباك ديالك. ان ديسبوت هو النزاع والليتيج اللي كتكون فيهم في نزاع مع السيلر. كاينه هنا هاد لابارتي اللي فيها بلاصه شيبينغ ادريس. الا بغيتي تدخل دير مثلا تخلي هاد الادريس عادي ودير ادريس اخرى كدير اد ان ادريس، دخل مثلا ادريس ديال الدار ديالكم في شي بلاصه اخرى. بغيتي تقدم مثلا شي سلعه لشي صاحبك، شي واحد ما عندوش مثلا كونط باش يخلص كذا، كتدخل الادريس ديالو هنا وكتخليها حتى هي وكتسيليكسيونها في البيمون. الوقيته ديال البيمون كتسيليكسيوني شمن ادريس غتشيبي فيها ديك السلعه. هنا عندنا انفيت فريندز، بغيتي تاجوتي صحابك باش انستاليو لابليكاسيون. الواليت هنايا كيكونوا فيها لي كوينز، كيكونوا فيها لي كوبون، لي كريدي كارد اللي كتكون سوفغارديهم هنا. اليكسبريس بوكيت هذه غادي نديروا لها واحد الشرح ديالها بوحدها، نشرح لكم بلان ديالها كيفاش داير. هنا لي كيسيون، هنا هذا البلان هذا مهم غادي نديروا ليه شي حلقه بوحدو نشرحوه. هنا الا بغيتي تدخل مثلا لشي ارتيكل كاينه واحد لا سيكسيون فين كتقدر تبوزي لا كيسيون ديالك، مثلا تسول مثلا على المنتوج كيفاش داير كاليتي كذا كذا، والناس اللي شارينو هما اللي عندهم الحق يجاوبوك في هاد البلاصه. عندنا السيتينغ، الا بغيتي تموديفي البروفيل، شيبينغ ادريس والانترست، باش نتايا شنو الانترست ديالك في لاب باش كيبقى يطلعوا لك لي برومو، يطلعوا لك لي فهمتي لي ديسكاونت ديال الانترست ديالك انت، داكشي اللي فهمتي اللي انت انتريسي به. هنا عندنا شيبيتو، هذه كنحتاجوها هاد البلاصه كنحتاجوها ملي كنبغيو ناخذ مثلا شي كوبون ولا شي حاجه، ولا بغيتي مثلا التليفون مثلا كتقبض في الديوان هنايا وكتقام لك غالي، بغيتي تصيفط عند شي واحد في الفاميله ديالك ولا هذا على برا، كتختار الدوله ديال من هنا. عندنا هنا الا بغيتي تبدل العمله باش غادي يتافيشا لك الثمن، انا من الاحسن كنصح انكم ديروا الدولار احسن من الدرهم.
بلاصه اللغه تبدل اللغه ديال التطبيق. نوتيفيكيشن سيتينغ، هنايا الا بغيتي تبقى توصل بالاشعارات تاكتيفي تانابل هاد السيكشن ديال النوتيفيكيشن. ايماج كاليتي بالنسبه للناس اللي عندهم الداتا قليله وكيخاف زعما يكونسوميو بزاف الداتا، هنايا كتختار الكاليتي ديال الايماج كيفاش بغيتها تافيشا. هادشي الامور ما كاين لاش تدخلوا ليهم كاع. عندنا هنا بلاصه الكاش واش علي اكسبريس. عندنا هنا الهيلب سنتر، هذه مهمه الا بغيتو تدويو مع ستاف ديال علي اكسبريس. الا عندكم مثلا وقع لكم شي بروبليم، عندكم شي مشكل في البايمون في لي زوردر، شي سيلر طاري بينكم وبينو شي بلان، بغيتو تكونتاكتو علي اكسبريس باش تستفسروا الامر، كتجي هنا كتبرك في هذا اللايف شات هي الاخرانيه هنا لتحت، وكتكمل لي زيطاب، كتختار الاوردر اللي بغيتي تدخل على ودو، كتحط لا كيسيون ديالك وكتدوي مع السيبور ديال علي اكسبريس. هادشي اللي كاين تقريبا. ندوزو للهوم. الباج داكاي كتكون بحال هكا، كيكون فيها الفلاش ديال توب سيكشن، الفريبي، الكوينس اند كوبون كاتيجوري، كيكون البانر ديال سميتو. هنا هاد ليماج اللي على اليمين الفوق هادي باش لا روشاش باش سيرشي في لابليكاسيون ابارتير تصاور. هنايا كتكتب الموكلي اللي بغيتي تجبد به، مثلا سميتو تجبد به مثلا شي برودوي ولا كذا، اولا كتدخل بلاصه لي كاتيجوري كتشوف الامور اللي بغيتي تدخل تشوف تقدم منهم ولا تشوف لي زوفر اللي فيهم. هنا تقريبا كيكونوا لي كاتيجوري ديال لي برومو اولا لي برودكت. هنا كيكون الفلاش ديال هاد الفلاش ديال كيكون كل 24 ساعه كتبدل، كيحطوا برودكت جداد. توب سيليكشن، نيوز فور يو الى اخره. هنا بلاصه الفيدز، هنايا ستورز اللي كدير لهم فولو كيبداو يطلعوا لك لي بوست ديالهم عليهم، ولا شنو بوستاو هما، ولا اليوزرز الناس اللي كيتقداو منهم شنو كيكتبوا اكسيتيرا. هنا بلاصه لي ميساج، كيجوك لي ميساج ديال اللي كتكونتاكتي بهم السيلرز ولا اللي كيكون بينك وبين السيلرز. كاين لي ميساج ديال برومو، وكاينين لي ميساج ديال الكوميتي، الوايت ليست، ترند الى اخره. هنايا بلاصه لاكارت، فوق ما كتدخل شي برودكت كتاجوتي الباني كتلقى هنا في البلاصه بلاصه الاكونت. المهم هادشي اللي كاين تقريبا في الابليكاسيون. نفس الحوايج بالنسبه للايفون والاندرويد تقريبا كيتبدلوا، غير في الاندرويد كاين المنيو على يدك اليسرى، ولا كنتي داير العربيه راه كتكون على يدك اليمين، عاد كتافيش عاد كتدخل لهاد بلاصه الاكونت.